الله أكبر. كتيبة مروج دابق تابعة للواء الفاتحين تقوم بقنص كلاب الأسد في حي الراموسي مقابل معمل شميتو. الله أكبر. وهذا أحد عناصر كتيبة مروج دابق. الله أكبر. 15/4/2013. الله أكبر. كتيبة مروج دابق. خيو ما بشي كلياتهم جوا بالمعمل، ما في حدا برا. عم بضرب عليه القناص، مو مجموعة منهم. حاولت رصد كلاب الأسد في معمل شميتو. الله أكبر. الله أكبر. شوي شوي. خلينا نرصد كمان هون. الله أكبر. كتيبة صقر، كتيبة مروج دابق. الله أكبر. الله أكبر. انتبه هون هون خطر مرصود. هنا تركز قناصين كلاب الأسد. الله أكبر. شوي لله. تفضل. الله أكبر. بعد شوي من بعض. الله أكبر. تضرب عليها بدك تصيبني. محاولة قنص كلاب الأسد وشبيحة الأسد. الله أكبر. جاب عمار، خليه ياخذ موقع رصد كويس. الله أكبر. خليه ياخذ موقع رصد. لقي الناحية كويس. يا منصور أبو محمود، يا محمد، يا منصور أبو محمود، أبو محمود. الله أكبر. هنا تمركز كلاب الأسد وشبيحته. الله أكبر. خزانة وين فوق خزانة؟ ماشي. محمود يا محمد يا منصور أبو محمود، أبو محمود، أبو محمود يا محمد. شو ماشي يا أخوي؟ صاروا 2 كيلو نظامي. الله أكبر. كتيبة مروج دابق تابع لواء الفاتحين. الله أكبر. عمار. هذا هو مدخل الدبابات. شيل ال BTC. ايش في؟ خليه ينزل بسرعة. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لله، الله أكبر. الله. ونقوم بقنص كلاب الأسد. الله أكبر. جايينك يا بشار، جايينك بإذن الله. الله أكبر، الله أكبر، العزة لله، الله أكبر. 3-1، 3-1، 3-1. اخوي شايف شيء اخوي؟ الله اكبر. شفته يا زلمه، هو عند القوس. الله اكبر. كلب الاسد. الله اكبر. انت حاطه دراكا ولا شو؟ ولا مسكر اسطوانة الغاز؟ انت مسكرها ولا لا اسطوانة الغاز؟ لا مو مسكرها. انا مسكرها. مسكرها. مسكرها هذاك، مسكرها بتوصل لعنده بكل رياحه. يمكن الناظور اللي عندي مو مثل اللي عندك يا اخي، ناظورك اقوى من ناظوري بكثير. بعرف بعرف. ها؟ بين قوسين، على قوسين محل الكلب تحته تماما. هنيك في واحد يعني؟ عم احط خطاط هلا معهم، لان معهم توصل طرقه شفاف خطاط. انت بس ناظر لي على اذا طلعوا هاي لا اضربه. هي ما كنت تقتل معك هي؟ سكرها. سكرها. 3 3 3. معك معك قتال.